في هذا الفيديو اول حاجة كنتمناو الفوز للمنتخب المغربي في الحدث الرياضي الاهم اليوم. ثاني حاجة، هذه المباراة تحولت الى حدث عنوانه الابرز على مواقع التواصل الاجتماعي لبزاف ديال الشركات وبزاف ديال الصفحات وبزاف ديال المؤثرين كيقولوا الى ربح المنتخب غادي تربح معانا. في هذا الفيديو غادي تشوفوا مجموعة من الشركات، مجموعة من المؤثرين، مجموعة من المغنيين اللي قالوا الى ربح المنتخب المغربي غادي تربحوا معنا بزاف ديال الحوايج. غادي نشوفوا بعض الامثلة من هاد الشركات. ما تنساوناش بالاعجاب وال partage، واللي عنده اي تساؤل يخلي لنا تعليق. اولهم المغني المغربي الشهير الدوزي، نشر على الموقع ديالو بانه غادي يدير 3 ديال الاعراس فابور الى انتصر المنتخب المغربي على فرنسا. من صناع المحتوى فضيلو واللي كيهتم بالمجال ديال الطيور في الغابة، اكد بانه غادي يحفر 10 ديال البرك المائية للطيور الى ربح المنتخب المغربي. الشركة ديال TCL اكدت بانها غادي تربح تلفازه 85 pouces QLED الى ربح المنتخب المغربي. الشركة ديال الهواتف فيفو اكدت انها غادي تربح هاتف من نوع فيفو U5 فابور الى ربح المنتخب المغربي. الشركة ديال شيل المحروقات اكدت بان صاحب التوقيع الصحيح ديال المباراة ديال المنتخب المغربي والمنتخب الفرنسي عنده قسيمه شراء ديال 4000 درهم. نادي اولمبيك مارساي الفرنسي اكد بان الى المغرب ربح فرنسا غادي يربح المعجبين وصحاب التوقيع الصحيح tenue ديال مارساي. اذاعة MFM اكدت انها غادي تعطي 10 ديال التونيات ديال المنتخب المغربي الى ربح المنتخب المغربي فرنسا. شركة CH بانك اكدت بان صاحب التوقيع الصحيح غادي يحصل على حساب فابور مدى الحياة. الشركة ديال ريالمي الى ربح المنتخب غادي تعطي هاتف ريالمي C71 فابور لصاحب التوقيع الصحيح. صاحب شركة ممول الحفلات غادي يدير 5 ديال الأعراس بالمجان إلى فاز المنتخب المغربي على فرنسا. واللي زوينة هو واحد من صناع المحتوى قال إلى فاز المنتخب المغربي غادي نبات اليوم في الزنقة ليلة كاملة. المغنية سعيدة شرف قالت إلى ربح المنتخب غادي تغني في 4 ديال الأعراس المغربية فابور بدون مقابل. واحد صناع المحتوى قال غادي يعطي 20 مليون الى جاب score ديال الماتش صحيح. كاش بليس سوا ربح سوا ما ربحش غادي نفرقوا عليكم 100 box بين فابور. هاد صناع المحتوى برجولة 48 غادي يعطي 5000 درهم لصاحب التوقيع الصحيح. الخيمة فلافورز غادي تربح 10 ديال المتابعين pack من منتجات الخيمة. الشركة ديال سانغو غادي يربحوا 5 ديال الناس عام ديال سانغو. راه ما تشرب في العصير على راسك. هذا واحد النموذج بسيط من المواقع ديال التواصل الاجتماعي والشركات اللي كيعرضوا مجموعة من الاشياء والمنتجات ديالهم في حاله اللي جاب توقع الصحيح وفاز المنتخب المغربي على نظيره الفرنسي. نتمناو حظ موفق للمنتخب المغربي اليوم، وتكون هذه الليلة إن شاء الله فرح وسعادة للجمهور المغربي اللي الصراحة كيستاهل الفوز. ما تنسوناش بالإعجاب وال partage، واللي عنده شي حاجة يخلي لنا تعليق.